فرصة شوي. نفرين مظاهرات سلمية. يسقط بشار الأسد. يسقط بشار. أمس بابا عمرو جمعة التحدي. 6/5/2011. بإذن الله ساقط بشار. آخر أيامك يا بيتنجان. أوسو، إيه أوسو، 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 كل يوم بدنا نطلع مظاهرات. أوسو.